عاد دخلت للدار نعست، فقت ولا الليل كيطلع مع 4 العشيه. شو خرجت لقيت الدنيا كي دايره. والله الا بحال داروا شي skin جديده ديال كريسماس. خونا مدخل موطور quad ورا الدار حيت تج من الارض باش حتى واحد ما يزلق. السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غنبداوه بكيفاش تصاوب الريب بحال ديال موين الريب، وهذاك الريب كيكون في الزلافه، وباحسن واسهل طريقه. نبداو. اول حاجه غتحتاجو كاسرونه، ثاني حاجه غتحتاجو حليب، هذا ايطر بالضبط، هاهي مكتوبه ايطر ديال الحليب. دانون عندكم جوج اختيارات، احسن واحد هو هذا بحال دانون العاقد ديال ال vanille. انا اليوم غنجرب هذا يوغورت اغريقي. Normalement كندير هذا، ماني جربته، المهم نجرب هذا اليوم. وخصكم سنيده، وخصكم التويشيه هذه ديال كتعبر الحراره ديال الحليب. غنحاولوا نديرو داكشي اسرع ما يمكن. ها هو الحليب عندنا، غادي نسخنوه حتى يوصل لدرجه 83 ولا 82، دابا حاليا 21. غادي يوصل له الحراره 43 بالضبط، غادي تخطف منه واحد شويه تقريبا قد هكا شويه رطيفه. في هذاك الحليب غادي نزيدو دانون، السكر على حساب القياس ديالكم. انا كندير على حساب المعرفه اللي كتعرفوا اللي كديروا فيها الحليب. المهم غندير 3 وبارك، لانني نقدر نزيد عليه ال sirop من بعد اللعيبات. هانتوما مجرد ما يوصل 83 غنشدوه غندخلوه في الفريكو. نحطوه في الفريكو غنخليوه تما تيرجع ل 43. اش قلنا لحد الساعه؟ نسخنوا الحليب حتى 43، غناخذ منه شويه وغنكملوا التسخين ديال حتى 83 وغنشدوه غندخلوه للفريكو، بقاو نتسناوه يرجع ل 43. مجرد ما يرجع نقولوا 45، مجرد ما يرجع ل 45 وبقيت الحليب اللي كيبرد غنشدو ديك الدانون والحليب اللي درنا في البديه وغنخلطوه، غنزيد اللي درنا عليه سنيده وغنخلط. تقدر تخلطو بيدك، تقدر ديرو في ماكينه. انا عندي واحد الماكينه غنديرو فيها بحال هكا. خليوه هنا تنساليو. نشاكيو الحراره دابا تقريبا 49. دابا المهم عندنا هو انها توصل 43، حنا نزيدو على ديك الدانون بارد غتنزل حتى 43. وملي توصل 45 غتشد هذاك الدانون اللي خلطتيه مع الحليب الاخر وغتخويه على تخلط هادشي. دابا وصلنا لاخر خطوه، هي غادي نخوي داك دانون في واحد البلاصه الكوكوز ولا شي لعيب. غادي نوريكم دابا. انت تجيب معاك هاد وغادي تستف الكيسان. صافي هما ستفناهم بحال هكا. اخر تحريكه وغنجيبو حنا مثلا بحال هادي. الاول مشى في خطوة قبل الأخيرة غنشدو ديك الكوكوط وغنعمروها بالماء سخون، غنعمروها غير بقناص. هاد الماء خصو يكون كيغلي، كتجيبو في القنص قنيته كتعمر، كي متعمرش تيطلع ال niveau كامل. صافي كما كتشوفوا انا راه عامر القناص مغطينهم وصافي. غنسدو على هادي. واخر خطوه غتشدو غتخليها فشي تغطيها بواحد المانطا ولا بواحد الفوطه ولا شي لعيبه بحال هكا، كتخليها فشي بلايصه مغطيه سخونه وتخليها 12 ساعه نقول. ما هنا الغدا. صباح الخير الاصدقاء، انا يلاه فقت دابا. شحال الساعه؟ 2 الليل. زربان على النهار ما ساخيش. ها هو دابا وجدنا هاد اللعيبة هادي، ها هو الرايب وجد، ما عرفناش واش وجد ولا لا، ولكن حلو عليه. المهم باقي سخون صراحة، ما عرفتش شحال من ساعة دازت، ولكن على الأقل تكون شي 10 ساعات. كيبان واجد، خاصنا نحيد من هاد الماء هذا اللي فيه. شتي واعر بحال دانا، يعني نجحت لينا العملية. صافي بهذا كيسالي الربيع، بقى خصك تبردهم وصافي، دخلهم الثلاجة واحد الساعة وغادي يوجدوا. ونرجع لكم عاوتاني، وها هو الريب كيفاش جا. دابا اش بغيت تبقى الكاميرا تبعني تبعينيش، بقاي في بلاصتك. شتي كيفاش جا دابا، صبر داكشي تفيكس مزيان باش تشوف معايا. دابا احسن شي دانون بسم الله. عرفتي باش صرعتو عاوتاني، درت فيه الروح ديال ال pistache، ميمكنش كيفاش شي باقي قاصح كلشي. اسهل طريقه باش تصاوب الرايب وكتجي واعرة. عرفتي باش كنصرع اكثر، عندي اللعيبة شريتهم هنديين، حلوة ديال الهنود، وكاين مع واحد ال sirop، وهذاك ال sirop كنديرو ليه. I'm sorry, Mom. It's okay. بحال I understand. You just want to be like invincible, right? هي احسن طريقه. نوريكم حلوة. Well, you know who's Invincible's mom? That's right. Me. And since he always listens to his mom, I'll ask him to start training you so someday you can be a hero just like him. واعرة الحلوة هادي. As long as there's تقول no جينا secrets, وفروماج، ما عرفتش كيفاش كيديروا الحلوة. Promise. نديروها هنا. I promise, I promise, I promise. Combo واعر. نسى ما ديرش like و j'aime و subscribe.